بسم الله على بركة الله. اليوم غادي نصايب واحد الطاجين ديال البيض مطيشه. كنحتاجو مطيشه، 4 البيضات، نسيت الربيع والربيع، واحد الدنجاله، 2 دروس ديال الثومه، وشوية ديال الشحمه ديال العيد الكبير، ديما ديال العيد. غادي نجيب هاد المطيشه اللي في الطاجين ديال الربيع، نتبع الشحمه، نسيت البزار، وغادي الطاجينه ندير فيها البزار والتحميره. صافي، شوية ديال البزار، شوية ديال التحميره، غندير شوية كيك ديال الملح حقاش مطيشه عندي شوية مالحة، مطيشه ديال الفريكو مالحة. صافي، وغندير الثومه، هاد 2 دروس ديال الثومه غنديرهم. وغندير الطاجين فوق البوطه. صافي، من بعد ما درت الطاجين فوق البوطه غنصايب هاد الدنجاله، نقشرها كاملة حيت ندوزها شوية ديال الزيت. غنقطعها مربعات صغار وغندوزها في الزيت، بحال غنقليها شوية ديال الزيت لحقاش عندي الشحمه تما الجناحي ديال الزريعه. ديرها بحال حنا راه كنحكروه هاد الدنجال، والله الا نحكروه راه فيه دير ليه العجب. غندير المقله تسخن، نديرها شوية ديال الزيت غتسخن ان شاء الله، وغنلوحو ندير ليها مليحة بعدا باش يخرج ليا الماء. انت شتي ما بغيتش ندير مليحة في الطاجين بزاف، ندير بحال هكا صافي ونخليه. غندير دابا المقله تسخن ونرجع. درت ليه الملح مزيان، دابا غنغسلو وغنرشو شوية ديال الطحين، غنسقطو ونرشو بالطحين حيت فيه الملح بزاف، مبغيتش يطلق لي ديك الكحوليه. انا دابا ملي غسلته غنرشو بشوية ديال الطحين، واخا الطحين ديال complet اللي فيه نخاله ماشي مشكل، المهم رشو باش ما ياخذش ليا الزيت. دابا زيدي معايا لاله الكاميرا، ما كيبانش. ندير فيها البوطه باش ما ياخذش ليا الزيت. صافي نبقى كتوسخ. صافي، ملي غيتقلى غنديرو مع مطيشه والربيع. صافي، انا جيت دابا ملي طاب. صافي، ها هو. ولا لا كي كيبان الطاجين كيبان بحال الكفتة. دابا الملحة درتها قبيلة، غندير دابا شوية ديال الكمون. ايوا صافي، نطفي عليه. هانتوما كيشا كيشهي، واو حركت. الى اللقاء.